رسالة كان بعثها إيمانويل ماكرون الرئيس الفرنسي إلى ملك المغرب محمد السادس، وفيها اعتراف بأن الصحراء هي صحراء مغربية. السلام عليكم خوتي الاعزاء، مرحبا بكم في فيديو جديد على قناتكم وقناتنا عبد مروكو. في هذا الفيديو اصدقائي غادي نشوفوا اول تعليق من الاعلام التونسي بعد اعتراف فرنسا بالصحراء المغربيه. انتصارات في المغرب وهلاك في تونس، هذا هو حال الاحوال عند التوانسه. وايضا غادي نشوفوا ديك الجزائريين سحبوا السفير ديالهم من فرنسا. بلاتي راه تسحبوا ديك النهارات فاش اعترفت فرنسا، اعترفت اسبانيا بالصحراء المغربيه، حتى هما سحبوا ديك النهارات السفير وشويه ردوا، عجبهم الحال وردوا. سحبوا الا سحبوا السفير راه ما عرفتش شنو غايديروا. فيديو رائع جدا اصدقائي، الا عجبكم الفيديو ما تنساوش تدعمونا بجيم والاشتراك في القناه باش تكبر العائله ديالنا اصدقائي، لانها قناه مغربيه بامتياز. كنتمنى منكم تدعمونا توصلونا ل 10000 متابع. جزاكم الله خيرا، تحياتي لكم والتيم المغرب. رسالة كان بعثها إيمانويل ماكرون الرئيس الفرنسي إلى ملك المغرب محمد السادس، وفيها اعتراف بأن الصحراء هي صحراء مغربية. رسالة الرئيس الفرنسي فالجزائر ذكروا كيف صار مع اسبانيا بنفس يعني على نفس الاسباب، كيف صارت تطورات كبيره وغضب كبير جزائري في المساله من المسائل الحساسه جدا، واللي خليت حتى على منطقتنا احنا يعني تشوف اليوم التوتر متواصل، الشلل اللي موجود على مستوى الاتحاد المغرب العربي. الرئيس الفرنسي ايمانويل ماكرون يقول في رسالة اليوم إن بلاده تعترف بمخطط الحكم الذاتي لمنطقة الصحراء في إطار السيادة المغربية، باعتباره السبيل الوحيد للتوصل إلى حل للنزاع القائم منذ فترة طويلة بخصوص هذه المنطقة. وأثار هذا القرار غضب الجزائر التي قررت سحب سفيرها لدى فرنسا. وقالت وزارة الخارجية الجزائرية في بيان إن القائم بالأعمال سيتولى مسؤولية التمثيل الدبلوماسي الجزائري في فرنسا من الآن فصاعدا. الجزائر تسحب سفيرها من فرنسا. نبدأ معك كوثر. بالتأكيد يعني هذا منتظر بعد رسالة الرئيس الفرنسي، فالجزائر هذا بداية الرد، لأنه نذكروا كيف صار مع إسبانيا بنفس يعني على نفس الأسباب، كيف صارت تطورات كبيرة وغضب كبير جزائري في المسألة من المسائل الحساسة جدا، واللي خليت حتى على منطقتنا احنا يعني تشوف اليوم التوتر متواصل، الشلل اللي موجود على مستوى الاتحاد المغرب العربي. هل العلاقات الصعيبه اليوم في منطقتنا سبب من الاسباب الاساسيه فيهم هذا الملف اللي هو حاصل بالنسبه للجزائر وايضا بالنسبه للمغرب. تفضل. يعني هذه تو تبعات نسميها حرب النصف قرن. هذه تعرف حرب النصف قرن باش نلخصها في كلمتين. شنو هي حكايه الصحراء الغربيه؟ هي معناها جزء مرتبط بالاراضي المغربيه والجزائريه، كان تحت الوصايه الاسبانيه. المغرب تعتبره امتداد ترابي لها، والجزائر شجعت فيه حكومه نتاع البوليزاريو اللي هي تعتبرها الجمهوريه العربيه الصحراويه واعترفت بها. الاثنين المغرب والجزائر الى حد يوم الناس هذا وعلى طول السنين هذوما ما نجموش يحلوا المشكله لا بالطرق السلميه ولا بالمناوشات العسكريه، وكل واحد منهم يعتبر ان اللي يعترف بمغربيه الصحراء يولي عدو الجزائر، واللي يعترف بأنه جمهورية الصحراء مستقلة يولي عدو المغرب. نعم. وعندكم العرض احنا معناه بمجرد استقبال رئيس البوليزاريو في التيكاد، سلم عليه الرئيس مشى يخدم على روحه في التيكاد وروح، استقبلوا ولات خطوه عدوانيه، والمغاربه عملوا حمله صحفيه ولات معناها سحب سفراء وحكايات والى غير ذلك. لا مجرد تعرف عليهم مجرد. علاش قلت مجرد؟ احنا خاطرنا كنا على الحياد دائما يعني لا نخاطبوا الجزائر برشا، لا نخاطبوا المغرب. في السياسه حتى كلمه لا محموله على الصدفه، قلت مجرد استقبال لانه السيد مستدعي الاتحاد الافريقي في اطار القمه اليابانيه الافريقيه. ما سبقش انه تونس قالت راهو اعترفنا بالبوليزاري ولا حللوا لها سفاره في تونس ولا عملوا لها هيلمان، بمعنى ان خطوه كما هذه تو هما سامحني ما مثالش لون الموضوع، يعني هما يعملوا اتفاقيه ممضاه مع دوله معاديه لنا احنا ولا الفلسطينيين وكذا، ما شاوروا جات قالت توانسه بالله بالرسم هذيك هو معناها امور سياديه تونسيه. فالمهم انا هذا حكايه البوليزاريو هذه هي قاعده اشكال كبير وربما مش يتواصل بين المغرب والجزائر.
نعم، ويقلق المنطقة كل زادة في المغرب العربي. شكرا لك كوثر زنتور، يعطيك الصحة. شكرا لك بينا. كان تجربة جميلة جدا، خدمنا مع بعضنا في شرج فيديا. الله يخليك. شكرا لك امين، زادة ان شاء الله بداية من غدا باش نلقاو شاكر بسباس في ميدي شو. احنا راجعين في الساعة الثانية من ميدي شو، ستكون الأخيرة بالنسبة لي غدوة ان شاء الله تلقاو شاكر بسباس. تخرج كونجي ان شاء الله عودة مباركة ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله لحد الساعة باش تخرج كونجي، ربي يسهل. شكرا لك جيهان، احنا راجعين بعد الأخبار. مرحبا بكم. ونبدأ بهذا الخبر العاجل. أعلن الديوان الملكي المغربي اليوم أن الرئيس الفرنسي إيمانويل ماكرون أبلغ العاهل المغربي محمد السادس أن مخطط الحكم الذاتي الذي تقدمت به الرباط هو الأساس الوحيد للتوصل إلى حل سياسي بشأن قضية الصحراء المغربية. وتعتبر فرنسا أن الحكم الذاتي تحت السيادة المغربية هو الإطار الذي يجب من خلاله حل هذه القضية. وفقا للرسالة، هذا المخطط يشكل الأساس الوحيد للتوصل إلى حل سياسي عادل مستدام ومتفاوض بشأنه طبقا لقرارات مجلس الأمن التابع للأمم المتحدة. يأتي ذلك في سياق رسالة وجهها الرئيس الفرنسي في ذكرى 25 لتولي العاهل المغربي الملك محمد السادس العرش. أصدر العاهل المغربي الملك محمد السادس أمس شمل 3 صحفيين ومؤرخا، وذلك بمناسبة عيد العرش الذي يصادف الذكرى 25 لتنصيبه. العفو شمل 2476 شخصا، بينهم 16 من المحكومين في قضايا الإرهاب، والذين راجعوا توجهاتهم الفكرية ونبذوا التطرف وفقا لوزارة العدل. بمناسبة الذكرى 25 لتنصيبه ملكاً، أصدر العاهل المغربي محمد السادس عفواً شمل 2476 شخصاً، من بينهم الصحفيون عمر الراضي وسليمان الريسوني وتوفيق بوعشرين المسجونين بتهم اعتداءات جنسية، قال الثلاثة إنها ملفقة لمعاقبتهم على انتقاداتهم للحكومة. توفيق بوعشرين مدير صحيفة أخبار اليوم التي توقفت عن الصدور عام 2021 شكر الملك على قرار العفو. وتنشكر صاحب الجلالة على هذا العفو الكريم، وتنتمنى وأسفي واعتذار لكل من تضرر من هذا الملف من قريب أو بعيد، وأتمنى أن نعيش جميعا في مغرب في كنف الحرية وتحت سقف القانون. عمر الراضي الذي أوقف عام 2020 دعا بعد إطلاق سراحه إلى تعزيز الحريات. أجل أننا ندخل في دخول سياسي جديد بروح جديدة، بدماء جديدة، بآراء جديدة، ومن أجل دولة زعما من أجل بلاد تتسع لجميع الآراء. بالهتاف والتصفيق استقبل الصحفي سليمان الريسوني بعد خروجه مباشرة من السجن. العفو شمل أيضا المؤرخ والناشط في مجال حقوق الإنسان المعطي منجب، و16 شخصاً من المحكومين في قضايا إرهاب تمت إعادة تأهيلهم من خلال برنامج مصالحة، وقبلوا بإجراء مراجعات فكرية ونبذ التطرف بحسب وزارة العدل المغربية. بداية بهذا الخبر، حيث ذكر بلاغ للديوان الملكي اليوم أنه في رسالة موجهة إلى صاحب الجلالة الملك محمد السادس، أعلن الرئيس الفرنسي إيمانويل ماكرون رسميا لجلالة الملك أنه يعتبر أن حاضر ومستقبل الصحراء المغربية يندرجان في إطار السيادة المغربية. وفي الرسالة ذاتها والتي تتزامن مع تخليد الذكرى 25 لعيد العرش، أكد رئيس الجمهورية الفرنسية لجلالة الملك ثبات الموقف الفرنسي حول هذه القضية المرتبطة بالأمن القومي للمملكة، وأن بلاده تعتزم التحرك في انسجام مع هذا الموقف على المستويين الوطني والدولي. وتحقيقا لهذه الغاية، شدد الرئيس ماكرون على أنه بالنسبة لفرنسا فإن الحكم الذاتي تحت سيادة المغربية يعد الإطار الذي يجب من خلاله حل هذه القضية، مضيفا أن دعم باريس لمخطط الحكم الذاتي الذي تقدم به المغرب عام 2007 واضح وثابت، وأن المخطط يشكل من الآن فصاعدا الأساس الوحيد للتوصل إلى حل سياسي عادل مستدام ومتفاوض بشأنه طبقا لقرارات مجلس الأمن التابع للأمم المتحدة.
وبخصوص مخطط الحكم الذاتي تحت سيادة المغربية، يرى الرئيس الفرنسي أن توافقا دوليا يتبلور اليوم ويتسع نطاقه أكثر فأكثر، مؤكدا أن فرنسا تطلع بدورها كاملا في جميع الهيئات المعنية، وخاصة من خلال دعم بلاده لجهود الأمين العام للأمم المتحدة ولمبعوثه الشخصي. وشدد الرئيس ماكرون في رسالته قائلا إن الوقت قد حان للمضي قدما، مشجعا جميع الأطراف على الاجتماع من أجل تسوية سياسية والتي هي في المتناول. من جهة أخرى، وبعدما نوه بجهود المغرب من أجل التنمية الاقتصادية والاجتماعية في الصحراء المغربية، أعرب رئيس الجمهورية الفرنسية عن التزامه بأن تواكب فرنسا المغرب في هذه الخطوات لفائدة الساكنة المحلية. ويشكل إعلان الجمهورية الفرنسية العضو الدائم بمجلس الأمن التابع للأمم المتحدة يشكل تطورا هاما وبالغ الدلالة في دعم السيادة المغربية على الصحراء، ويندرج في إطار الدينامية التي يقودها صاحب الجلالة الملك محمد السادس، وتنخرط فيها العديد من البلدان في مختلف مناطق العالم لفائدة الوحدة الترابية للمغرب ولمخطط الحكم الذاتي كإطار حصري لتسوية هذا النزاع الاقتصادي.